سعد من طاجكستان، أنت تحفظ القرآن كامل؟ نعم الحمد لله. وبعد إيش تحفظ؟ أحفظ الجمع بين الصحيحين للشيخ يحيى اليحيى والحمد لله، وأحفظ الزوائد من السنن الخمسة للشيخ اليحيى، وأحفظ كثيرا من المتون منهم الجزرية، الأجرومية، ألفية بن مالك، منظومة البيقونية، تسهيل معرفة الأسانيد، المعين على فهم تطبيقات المحدثين، وغيرهم من المتون. وأنت من طاجكستان؟ نعم. يعني كم صفحة تحفظ؟ يعني لو نقول صحيح البخاري كم صفحة؟ كم حديث؟ 2000 صحيح البخاري وصحيح مسلم كلهم باختصار 2500. وكل الحديث الذي حفظتهم 4000 ونصف. تبارك الرحمن، تحفظهم حفظ كامل. نعم. طبعا بالإضافة إلى حفظ كتاب الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله، تبارك الله.